السلام عليكم مشاهدين ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحة، لاباس، مزيانين؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم على خير وبخير في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. شكرا على الكلمات الطيبة ديالكم، شكرا على الكومنتيرات اللي كتخليو لي، شكرا على الابتسامات ديالكم، جزاكم الله كل خير يا ربي. تحية كبيرة للمتابعين ديالي فيما كانوا داخل الوطن وخارج الوطن، شكرا بزاف على الكلمة الطيبة، جزاكم الله كل خير يا ربي. الله يسهل عليكم. كنتمنى مزيد من ال partage ديالكم والدعم ديالكم، جزاكم الله كل خير. الصراحة محتاجه ال partage ديالكم والبصيمات ديالكم والكومنتيرات ديالكم، جزاكم الله كل خير يا ربي. الله يسهل عليكم. كنتمنى تزيدوا تدعموني وتشجعوني، لان محتاجه بزاف د الشروط في القناة وعملتها حيت محتاجه ليها الصراحة الله. وكنتمناكم يا ربي اللي شاف هذا الفيديو يبارطاجيه ويدعمنا بال partage، يدعمنا بالمتابعة، جزاكم الله كل خير يا ربي. الله يسهل عليكم، الله يفرج عليكم يا ربي، والله يسهل على كل واحد. وتحية كبيرة كبيرة للمتابعين ديالي فيما كانوا في الدول العربية داخل الوطن وخارج الوطن، كنشكركم من القلب على المتابعة ديالكم اللي تابعتوني من الاول حتى الاخر. وكنشكر الناس اللي دخلوا جدادين عندي، كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا، وجزاكم الله كل خير يا ربي. الله يخليكم يا ربي اللي عزيز عليكم، الله يسهل عليكم، اللي في نيتو شي حاجة الله سبحانه وتعالى يحقق له يا ربي الحبيب. وهذا الفيديو الصراحة صورت لقطات وشاركتهم معكم بالخريجه ديالنا في مشينا في دورنا، وكنتمنى الله سبحانه وتعالى يعجبكم. شكرا بزاف، وخليكم مع الفيديو من الاول حتى الاخر، صراحة فيه لقطات مزيونين في تخرجوا في تساراو وتعرفوا المواقع. شكرا بزاف، وخليوا لي في الكومنتيرات اي حاجة بغيتوها ان شاء الله نعملها معاكم يا ربي الحبيب. سمعتي الصوت عمي؟ لا. سمعت صوت. لا اجي اجي نعملو شي طريحه. عملوا story شوف باس سكرينيتو على story خوالتي هذيك. طنجة مدينة عالمية والله، عالمية عالمية. حمار.